تقتل حبيبتي. وشعب مش مدري اني عبالي bot. هي حبيبتك لا اليوم تمشي. اشقك شكل اليوم اشرب. شنو شو تسوي؟ اوبا شو تسوي؟ طلعت لك اليوم اشقك شك. ليش الشك عود؟ تقتلها. هاي عود على مود حبيبتك تقول لك كفو ها. ايه بالضبط. يقول لي إيه، اليوم اشقك شك بسيط. يعني هسه شوف انت بين قوسين تطلب من عندي انه انا اخليك تقتلني على مود حبيبتك تقول لك كفو، صح؟ ايه ايه بالضبط. يقول لي لا تضحك لا تضحك لا تقول عليك ليش اضحك؟ احس انا شنو؟ راح اعود اشيت ابوش عليك ها؟ وانت تقتلني وظل اغلط وصيح وهاي قدام حبيبتك ابلع حتى بعد ما تقتلها بعد. ايه انزين يلا. بالضبط. الله يشقك اليوم يشقك. لاعب لا منوب. الو لا اسعد لا اسعد حباب. الو ها حباب لا اسعد. شنو؟ ما سمعت. صاحبه فاصل. صاحبه فاصل. هذا انت لازم الدرج؟ لا مو انا. صاحبك هذا؟ صاحبه فاصل حباب لا اسعد. حباب لا اسعد. زين شو اسمه؟ زين هو فاصل خليه يقتلاني. لا غير اخوي هو. نانو يا هو. زين هو فاصل يجوز ما يرجع يعني شلون؟ لا يرجع حباب بدي اهتمك لا اسعد. شنو ناقصك؟ ناقصك شي ضلعي؟ والله انت تستاهل. اريد بس علاج. علاج ما دام انت هيجي خوش زلمة وتخاف على صاحبك راح اصعد اذب لك علاج يما مو تقتلني. يلا. وينك انت؟ هاي هنا؟ هاي راح اذب لك بالدرج والله. راح اذب لك H وابره. هذني يعني بالدرج. تعال خذها. يلا هاي كاف حباب روح. ولك لا تخاف ما قلت لك. يلا بلا يلا. وينك؟ لولك هذا. يا اخوي روح عنه روح اخوي، صاحبتي جاي تشاهد بيها فدوه لعينك روح. تشاهد اذا قتلتني فضيحة وانا قايل لهم قوي. انت قايل لها انت قوي؟ قايل لها قوي انا. بس يعني شنو يعني ما قتلك؟ لا اخوي لا تقتلني فدوه لعينك وانت عندك ام 7 وانا قايل لها قوي دور تبلش بيها انت. لا اخوي روح فدوه لعينك روح. حبيبي اسمعني انت هسه هي حبيبتك لو صديقتك؟ لا حبيبتك. شوف انا هسه شنو راح ابش عليك تمام؟ نعم ابش عليك وعد تقتلني انت okay؟ على ما تقول والله صديق محترف. متفقين؟ متفقين بس ليش ما تروح عني؟ راح ابش عليك ها؟ راح ابش عليك سوي حركات باع انا ما راح ارمي عليك يعني هيك تبيك يمنى يسرى هاي ها؟ عود حركات سوي وقتلني ما راح ارمي عليك راح ارميك بالحائط. بلع بلع.